السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الحلقة التانية من برنامج على تليجرام علشان نعلم الناس اللغة الصينية. وهنبدأ مع أول كلمة معانا وهي ياو. ياو ياو يو معناها يمتلك. ني يو خاو بانيوما. ني يو خاو بانيوما. ني أنت، يو تمتلك، خاو جيد، بانيو صديق، ما كلمة تستخدم إننا نخلي جملة تنقلب سؤال. فأنا بسألك أنت عندك صديق جيد؟ نيو خاو بانيوما، أنت عندك صديق جيد؟ يو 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 يمتلك أداة بتعبر عن تأكيد. يو، أو ممكن تقول لي مايو. مايو مايو ماي لا يمتلك، أو ماي بتفيد النفي. لا، يو يمتلك، لا يمتلك. مايو. 你们是我的学生，你们是我的学生，学生，学生طالب. جون 学生جون 学生 طالب في المدرسة الإعدادية أو الثانوية. جون 学生听跟我读，听跟我读，听跟我读，听跟我读。听تيجي بمعنى من فضلك، او ممكن تيجي بمعنى يعامل. يعني ممكن اقول لك تيان معناها من فضلك، او ممكن اقول لك تين و خنبوخا. تا تين و خنبوخا هو بيعاملني بشكل سيء جدا. تا هو، تين يعامل، و انا، خن جدا، بو لا، خا جيد، هو يعاملني بشكل غير جيد. تا تين و بو خاو. فتين ممكن تيجي بمعنى يعامل، تين ممكن تيجي بمعنى من فضلك. تين جن ودو من فضلك. جن معي مع، كلمة جن معناها مع، و أنا، دو امشي. تين ودو، تين جن ودو، تين جن ودو، تين جن ودو من فضلك امشي معايا. فتين ممكن تيجي بمعنى من فضلك، تين ممكن تيجي بمعنى يعامل، فيها ليها أكتر من معنى. 你学汉语，你们都学汉语，你们都学汉语。你أنت، من تستخدم للجمع، دو كل أو جميع، شو يتعلم، 汉语 صيني، 汉语。我们都是爱的人，我们都是爱的人。أنا من تفيد الجمع فمعناها إحنا، ومن إحنا. دو كلنا، إحنا كلنا. ش يكون، ومن ده ش إحنا كلنا نكون. أيديرن مصريين، أيديرن مصريين، أيدي مصر، أيديرن مصريين. لما نحط كلمة رن بعد اسم الدولة عادة بتقلب المعنى لمواطن الدولة ديت. زي ما اقولك مايجورن، يندورن أمريكي هندي، مايجوا أمريكا، يندو هند. جونغوا، جونغوا الصين، جونغورن صينيين، وهكذا. فاحنا أيديرن، أيديرن. كلمة عربي معناها على بوي، على بوي. فرنساوي فايو، فايو. ياباني ريو، ريو. مصر ايتي، ايدي. فرنسا فاغوا. كده فاضل، كده الحلقة معانا النهاردة خلصت.